السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ Welcome to my channel. اذا كنت جديد على القناة لا تنسى تدوس واحد subscribe، تعطينا واحد like. قاعد اتكلم كأن اول مرة اسوي فيديو يوتيوب، اول مرة اطلع على ال social media. عموما ردتي مو عبث، راد بتحدي، راد بقوة، ابي دعمكم. دي انا تحديته على مبلغ، مثلا مبلغ مالي ما بيحدد، بس انه على يعني فيديوهات معينه. حلو، التحدي هو يعني يجيب يعني يستمر على فتره، يجيب 250 مشاهده، فوق 250 مشاهده على فترة زمنية بسيطة كذي، يمكن ثلاث فيديوهات، فيديوين، يعني اللي يقدر عليه. بس انه اذا جاب هالشيء يعني خلال فترة هذه البسيطة عنده مبلغ مالي، فاهم؟ عاد فوق كم؟ فوق 60 دينار. المهم المبلغ انا موافق عليه، ابي اسويها واكسر عينه، فاهمين؟ فاهم؟ ايوه، انا قد كلمة. قال اذا جبت ثلاث مقاطع 250 من اول كم يوم، يعني اول كم شهر، راح احسب التحدي. انا لي 3 اشهر، لازم هال3 اشهر انزل اقل شيء 15 مقطع، ولازم 15 مقطع ثلاثة منهم 250، ثلاثة، صح؟ ايه. بس اليوم تاريخ كم؟ لا صح، الساعة. تاريخ 2/2. تاريخ كم؟ نصور. لا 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 لا، ايش قاعد اسوي؟ تاريخ كم؟ انا اقول لكم تاريخ كم؟ 2/1. ايه. 2/1. إيه. Okay، 2/1، الساعة اعطيكم تفاصيل، الساعة 9:26 يوم الأربعاء. عندي 3 أشهر، شهرين ولا ثلاثة؟ ثلاثة. 3 أشهر، غصب طيب أجيبها، والجائزة ربع 15% لكم، بس طبعا يوتيوب وانستغرام. انا اكثر شيء الحين صرت انستغرام، اصور انستغرام، اتجه انستغرام وايد. راح اعلن التحدي، والحين فترة مدارس، بعد 4 ايام من نزول هذا الفيديو فترة مدارس، فراح يكون شيء شوي صعب علي. وانا شنو مبطل قدامي؟ ثواني، شنو مبطل قدامي؟ قناة. مبطل قدامي القناة، قاعد اطالع الارقام. عدال عدال، خفف خفف، رد من اول فيديو، اول فيديو، ركز لي على الارقام. شوف، 182 قبل 6 اشهر، 173 قبل 11 شهر، 201 قبل سنة، 176 حتى ما جبت رقمك قبل سنة، 132 قبل سنة، 212 للحين ما وصلت 250 قبل سنة، 157 قبل سنة، 179. رد لما وصل رقمك، روح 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 روح. بس 411 قبل سنتين، 4K قبل سنتين 411. كل الشهور والسنين اللي فاتت ما جبت رقمك. يعني اذا جبت رقمك انا شنو راح اطلع؟ فنان والله. انا اشجع نفسي بنفسي. يلا نشوفكم فيديوهات الجاية، خليكم مستعدين، رادين وبقوة.